بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا الكرام، متابعي العاب القوى المصريه في كل مكان في مصر والوطن العربي، على هامش بطوله الجمهوريه لالعاب القوى تحت 14 سنه هنا من استاد الاسكندريه. اللي انا الشرف بهذا اللقاء مع الدكتور امين شعبان، عضو مجلس اداره الاتحاد المصري لالعاب القوى، مدير بطوله الجمهوريه تحت 14 سنه. دكتور امين، اهلا بحضرتك. اهلا بيك كابتن اسامه، وبشكرك على التغطيه الاعلاميه اللي حضرتك عاملها ديت، اللي فعلا معيش كل مصر وكل اولياء الامور وكل المهتمين بالعاب القوه، معيشوا معانا في الحدث جوه استاد اسكندريه، بالبث وبالجهد اللي حضرتك عامله، بالصفحه الجميله اللي حضرتك عاملها. فعلا الناس بيكلموني بيقولوا لي احنا عايشين معاكم جوه الاستاد من المجهود اللي حضرتك عامله معانا. ده اطراء، يعني شرف ليا دكتور امين لحضرتك وجميع الساده المتابعين، وكله بدعم حضراتكم مجلس اداره الاتحاد المصري لالعاب القوى برئاسه العميد حاتم فوده. شكرا لحضرتك دكتور امين. شفنا نجاح في بطوله الجمهوريه تحت 8 و10 و11 سنه، وشفنا امس الجمعه نجاح في مرحله 2012 اولى ايام بطوله الجمهوريه تحت 14 سنه، واليوم في ختام البطوله ايضا شايفين تنظيم رائع ومنافسات قويه جدا جدا. ده هذا بالاضافه الى الجو الجميل، جو المرح والرائع والبهجه اللي اظهرته تنظيم البطوله بقياده حضرتك دكتوره داليا قبل بدء منافسات الامس في افتتاح البطوله. بشكرك على كل الكلام الجميل اللي حضرتك قلته ده يا كابتن اسامه. طبعا دي ثقه كبيره قوي من مجلس إدارة الاتحاد المصري برئاسة سيادة العميد حاتم فودة، أخويا وصديقي المحترم، اللي عايز يعمل حاجة فعلا. يعني دايما بقول له يا سيادة العميد، ارحمنا شوية، خطوتك سريعة، يعني خطوتك سريعة جدا، ارحمنا شوية عشان نقدر نعافر شوية ونوصل معاك أو نمشي على نفس المنهاج معاك أو المنوال معاك. طبعا ثقة كبيرة جدا من زمايلي في مجلس الإدارة على أنهم كلفوا منطقة اسكندرية أو كلفونا بإقامة سيزون الكاس في اسكندرية على ملعب استاد اسكندرية الدولي. زي ما حضرتك تفضلت، كان قبلها بطولة الكيدز يوم الخميس في نادي الاتحاد السكندري فرع سموحة. طبعا توجه بالشكر لسيادة النائب الأستاذ محمد مسلحي، أخويا وصديقي العزيز جدا، واللي دايما داعم للرياضة السكندرية وخصوصا ألعاب القوة. وفاتحين الملاعب في سواء في فرع الشاطبي أو في فرع سموحة لأي حاجة تخص ألعاب القوة أو أي حاجة أو أي بطولات لألعاب القوة. عملنا بطولة كيدز الحمد لله، بطولة جمهورية للكيدز كان فيها معظم أندية الجمهورية بعدد كبير. كان الحمد لله بفضل الله علينا التنظيم أكثر من رائع، طبعا بمعاونة زملائي جميعا، المجلس كله كان موجود هنا وسيادة العميد كان موجود. شكر طبعا لمنطقة اسكندرية على المجهود اللي هي عاملاه. ثم بطولة ال 14 سنة تحت 14 سنة، ودي أنا بعتبرها من أهم البطولات بالنسبة لي أنا. من أهم البطولات في السيزون كله، اللي هي 14 سنة بيبدأ الولد الاحتكاك، بيبدأ ينزل الملعب، بيبدأ يعرف يعني إيه إيفنتات، يعني إيه بطولة. بنديله دافع قوي ان هو يستمر في اللعبه، بنحببه. العاب القوى هي ام الالعاب، يعني بره مصر بيقول لك عايز تلعب باسكت، عايز تلعب سباحه، عايز تلعب هاندبول، لازم تلعب العاب. بالظبط، لازم تلعب تمر على العاب القوه قبل ما توصل للنقطه اللي انت عايزها دي. بس فالحمد لله رب العالمين، من امبارح البطوله ماشيه على الحمد لله بشهاده الجميع. ونتمنى ان احنا لو كان في اي تقصير او حاجه تسامحونا. لا يا فندم، مفيش تقصير. ربنا يخليك كابتن اسامه. دكتور امين، تسمح لي انتقل لناحيه فنيه، وهي المستويات اللي شاهدناها جميعا في البطوله. مستويات، خلينا نتكلم بالناحيه الفنيه اكتر، ناحيه تدريب، ان في اعمار سابقه سنها في المستوى التدريبي. بسم الله ما شاء الله، شفنا ارقام جميله جدا جدا في دفع الجله وفي كره الهوكي، وايضا اعتقد في مسابقه ال1000 متر. فيمكن انا في لقاء مع دكتوره داليا رئيس منطقه اسكندريه تطرقنا الى هذه النقطه، وهي قالت جمله، قالت انه استاد اسكندريه دايما وشه حلو على لعيبه العاب القوه. والله انا واحد من الناس كابتن اسامه اللي اتفاجئت فعلا ان احنا عندنا طفرات، لولا ان احنا في بطوله زي ديت
الولاد دول ما كناش اكتشفناهم، ما كنتش حضرتك خدت بالك او المدرب خد باله او احنا كمجلس اداره خدنا بالنا منهم. فدول هم ابطال مصر القادمين باذن الله. وعندنا مصر ولاده، يعني مش عايز اقول استاد اسكندريه وشه حلو، استاد اسكندريه وشه حلو على كل معظم ابطال مصر اللي هم بيمثلوا مصر في المحافل الدوليه هم لعبوا بدايه بطولاتهم على استاد اسكندريه. فاحنا انا بصفه شخصيه لعبت وعملت ارقام في استاد اسكندريه. ده شرف لينا، ده فخر الاسكندريه والله يا كابتن اسامه، ربنا يخليك يا رب. دكتور امين شعبان عضو مجلس اداره الاتحاد المصري لالعاب القوى ومدير هذا العرس الرياضي اللي احنا موجودين على ارض اسكندريه عروس البحر المتوسط. دكتور امين، يعني دايما في نهايه لقاءاتنا بنقول كلمه ورساله من ضيفنا، خاصه ان ضيفنا ابن الاسكندريه دكتور امين، لجميع منسوبي العاب القوى كل احدا باسمه. طبعا بقول لهم اهلا بيكم في استاد اسكندريه، ده بيتكم ده مكانكم، واحنا فعلا بنتشرف بيكم وبنسعد ان احنا البطوله لما بتبقى عندنا في اسكندريه بنشوف كل حبايبنا وكل ابطالنا، وبنشوف ابطال مصر القادمين اللي هم هيمثلوا مصر ان شاء الله في المراحل القادمه باذن الله. بقول لهم اهلا بيكم. بنحاول ان احنا نعمل حاجه يمكن في افكار خارج الصندوق شويه نحبب بيها اولادنا كافتتاح او فالحاجات دي كلها احنا بنعملها لاولادنا عشان نحببهم في اللعبه، نتمنى انهم يستمروا فيها، نتمنى نشوف ولادنا باذن الله اللي تحت 14 سنه ابطال مصر ان شاء الله في المراحل القادمه. عايز اوجه برضو شكري لمديريه امن اسكندريه على المجهود اللي هم عاملينه معانا خلال الثلاث ايام اللي فاتوا دول، مجهود بصراحه جبار. انا بشكر مديريه امن اسكندريه، بشكر استاد اسكندريه الدولي برئاسه سياده اللواء هشام لطفي، يعني كل مقدم لنا كل الدعم بصراحه. بشكر طبعا منطقه اسكندريه، بشكر زمايلي في مجلس اداره الاتحاد، بشكرك كابتن اسامه، بشكر اللجنه الاعلاميه، وبشكر كل القائمين اللي هم ساعدونا في انجاح هذا الحدث. وان شاء الله هنستناكم ان شاء الله في البطولات الجايه ان شاء الله باذن الله ان شاء الله. متابعينا الكرام، انتظرونا في لقاءات اخرى مع ضيف جديد مع العاب القوى المصريه. تحياتي لحضراتكم.